هنا لندن. لا لا، ليست لندن عاصمة الضباب الشهيرة، إنما مدينة الغابات، لندن أونتاريو. ربع المساحة ولكن أكثر هدوءا بمئات المرات. هنا الهوكي بدلا عن كرة القدم، والثلوج بدلا عن الأمطار. التشابه بين المدينتين يظل مقترنا بالتسميات لا أكثر، فهنا يوجد نهر التايمز أيضا، وكذلك كنيسة سان بول، ولكن كلاهما يبدوان كعينات صغيرة للمعالم الحقيقية في بريطانيا. رغم صغر المدينة الثلجية، إلا أنها تمتلك واحدة من أفضل الجامعات في كندا، جامعة ويسترن، التي تتميز بكلية الاقتصاد وإدارة الأعمال المرموقة IV. وفي النهاية، تعتبر مدينة لندن منبعا للمواهب الفنية، فبين شوارعها ترعرع الممثل رايان غوسلينج والممثلة ريتشل مكادمز. وفي الطابق الثاني من هذه المستشفى ولد المغني جاستن بيبر. إنها لندن أونتاريو، المدينة المتعددة الألوان.